اهلا وسهلا حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاني نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم الفيديو ديالي بالف خير. كي دايرين؟ اش كتعاودوا؟ صحيحتكم لاباس؟ مستعدين اختي للدخول المدرسي؟ نديرو الفيديو ديالنا اختي بالصلاة على حبيبنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. الله يبارك ليا ويبارك لكم احباباتي وخواتاتي وميمات ديالي، وشكرا بزاف على الدعم ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم وعلى الابونيات ديالكم وعلى التعليقات ديالكم. اختي نهار جديد مع فيديو جديد اختي، نهار ديال التقضيه، نهار ديال التماره وديال التقضيه. نتمنى اختي تكونوا دخلتوا وليداتكم المدرسة واستقريتوا. واخا الفيديو سجلته قبل من الدخول المدرسي، النهار الاول الدخول المدرسي سجلته. المهم كبيداتي ما نطولش عليكم باش ما يجيش الفيديو ممل وما يجيش طويل، وقال لك كون افاده واستفاده، كون افاده واستفاده. المهم ما نطولش عليكم، غادي نشارك معكم التقضيه ديالي ديال الهري. راه زوين، عرفتي طحت على واحد الهري، عرفتي الروعة الروعه. حيد عليا من هذاك بيم وهذيك les grandes surfaces ومن هذيك الاسواق الكبرى. اختي كيضيعوا الفلوس. اختي بغيتي تقتصدي ولا بغيتي تسيري وتكوني مسيره ومدبره عليك اختي، سيري للهري باش اختي توجدي انت شي صنيديقه ان شاء الله. ان شاء الله دابا غير نحيدو التسجيل ديال الدخول المدرسي، نرتاحوا شي شوية ونوجدوا اختي القريطينه ديال رمضان ان شاء الله. يا ربي لا بقينا وحيانا الله، لا بقينا وحيانا الله. المهم ما نطولش عليكم اختي، نشارك معكم التقضيه. كاينه اللي عرفت الثمن ديالها، كاين ما عرفتش الثمن ديالها. المهم خديت الدقيقة البنات، كانت القضية خديت هنايا 10 كيلو ديال الدقيق. هذا خديت هذا البنات، نزيد شي شوية الكاميرا باش يجي داكشي واضح. هانتوما البنات خديت هنا البنات كاطو، خديت هذا طحين الحرش، هذا حسبوا لي اختي ب 40 درهم. اي اختي 10 كيلو ب 40 درهم، لا غلا على مسكين. ها انت اختي قال لك افاده واستفادة. خديت هذا اختي ديال الحلوة 5 كيلو، حيت دابا كتعرفوا المدرسة دابا رغيفات وكيكات وحليوات هكا galettes وداك التخربيق ديال الوليدات، حسن ما بقات تشري ديك البيموات اختي. عطينا بركتهم. خديت هذا ب 460 ريال. ها انت اختي 20 23 درهم. ها انت فيه 5 كيلو. ها انت اختي حتى هنا خديت اختي الزيت، خديت اختي الزيت 5 لتر، هذا حسبوا ليا ب 1600، واش 1500 و 1600 ما عقلتش. المهم ما بين 15 و 17، ما نقدرش ندير التقليد ولا تقولوا سعاد كذابه ولا هذا. خديت اختي هذا، ما خديتش هذاك ديال بيم، خديت هذا قلت لكم مشيت غير للهري صافي ودرت الوجهة ديالي. يعني بيم كاين شي حويجات اللي مشيت كناخذ منهم بحال دانونات، ما يمكنليش ناخذ من الحوانت بحال الحليب، كيحمقني هذاك الحليب ديال الطوست، واعر واعر واعر. المهم كبيداتي ما نطولش عليكم، خديت هذا، خديت اوني، خديت اوني هذا ديال باقي عندي داك المعجون، خديت هذا السائل، هذا حسبوا ليا ب واش 260 واقيلا، 260. المهم كيحيدوا ديك 10 ريال درهم. المهم كتجي تشوفي كتلقاي راسك قورتي شي حاجة. خديت اختي التيب ديال الماكينة، او خديت التيب ديال الماكينة اوتوماتيك، هذا اختي ما حسبتش شحال حسبوا ليا، وقيلا شي 19 درهم. ها هو. اييه ندوزو الاساسيات والثانويات اختي، نجيب كلشي حدايا. اش عاد نبقى نقول لكم، حيت راه كاين كل مرة كنشري حاجة. بحال داك النهار اش غادي نقول لكم. المهم كل نهار شنو كنشري، انا مشيت للقريه شريت العدس وشريت اللوبيا وشريت الحمص، كل مرة شنو كناخذ. المهم هنا البنات هنا خديت كيلو ديال السميده، السميده البيضاء 90 ريال اختي، ها هي 90 ريال كيلو. خديت هنا نص كيلو ديال البلبوله moyenne، ها هي 3 دراهم. خديت ال confiture ديال المشماش، ما عرفتوش اختي حاجة وحده، انا ما جبتش la liste، ولكن المرة الجاية غادي نجيب la liste، حيت انا كنسول عاد كندير. هنا خديت البنات هنا 2 كيلو ديال الدقيق ديال الزرع، حيت مازال عندي. خديت هنا 2 كيلو ديال الدقيق ديال الزرع النخاله ديالو. خديت هنايا كيلو ديال الفينو. خديت هنا كسكسو رقيق، خديت كيلو. وخديت هنايا كيلو ديال السمينه، كنبغي نوبه ندير السمينه، نبغي ندير كسكسو في الغليظ، هذه السمينه الغليظة ديال الطعام، خديت كيلو صافي. وعاد الخضرة نشوف معكم حتى الخضرة ان شاء الله في هذا الفيديو. هنا خديت هذيك المحمامر، خديت هنا كيلو ديال الحمامر باش كنبقى نقرص بها الخبز، ها هي واقيلا حسبها ليا ب4 دراهم. 119 خدي. خديت هاد الخمارات اختي، ما عمري ما خديتهم، ولكن شفت واحد المرة كتاخذهم، قالت لي زوينين، واخا باقيين عندي خديتهم. نشوف واش عامره. هي عامره، زوينه. واختي نجربوا، واخا الحاجة ما كتكونيش عارفاها، شحال من حاجة كتستافدي منها. هذه ديال هذه vanille وهذه خماره. خديت هذه اقبال، خديت هذا ديال الحلوة وهذه vanille، هذه خمارة وهذه vanille، بس وحده وحده حيت مازال عندي. صافي، خديت هنايا الزبده هنا خديت غير هذه صغيرة باقا ليا. صافي، وراه في الحقيقة دزت البيم، خديت سباكيتي والخل. دزت البيم البنات، خديت الخل، ها واحد حليته قبيلة باش تعرفوا، راه واحد حليته قبيلة استعملت منه. وخديت سباكيتي مثلا كدير ب 5 دراهم فاصل شي حاجه، يعني 6 دراهم. وخديت هذا، خديت bain douche ما بقاش ليا حتى هو. هذا زوين البنات، سير خذو، كيدير بشي 21 درهم ولا مع 22 درهم. واعر واعر، عرفتي ديري ب bain douche اللحم ديالك وتحكي به، واعر. عرفتي كنحك به حتى الدوش، كنحك به الدوش، عرفتي واعر، كيخلي واحد الرويحه يا سلام، ما نقولش لك اختي. خديت هذا. صافي، وخديت الكوتيات ديال سامي ودانونات، راني خشيتهم في الثلاجه، ما فيه اللي جبدهم. خديت الحليب وخديت هاد الشعرية حيت كاين شي حوايج انستاليتهم. بلاتي، العدسة البنات ما خديتوش هو حيت مازال عندي، وهاد ال chapelure هي مازال عندي ما خديتهاش. هادي كنبغي نصايب هذاك les croquettes وهذيك ديال الدجاج. هنا الشعرية باش كنبغي ندور هكا الحريره، خديتها هنايا كيلو. بالنسبة les pâtes مازال عندي ما خديتهمش، مازال عندي ما نقويش، لان تمشي البيم كتاخدي داكشي ب5 دراهم، داكشي زوين روعه. المهم كانت هذه هي التقضيه ديالي ديال شهر 9 تقريبا، ما تقريبا شي نقولوا شي 250 ولا 200 وكذا و50 اللي شريت فيها هاد اللي خسرت عند مول الهري. صافي، عرفاني دزت خديت البيض، انا نشاركو معكم. صافي البنات، هنا خديت نص بلاطو، يعني ثلاثة راني طيبتهم وخليت هذا البيض هذا. المهم البنات كانت هذه التقضيه ديالي. خديت على 2 دراهم اختي، خديت 2 دراهم دار لي فيها هاد السكينجبير زوين وشوية الثومه، الثومه اصلا ما كانت عندي. كانت هذه التقضيه ديالي اختي البنات ديال شهر 9. غادي نشارك معكم ان شاء الله التقضيه ديالي ديال الهري هي هذه البنات. هانتوما شوفوا الروينه، عرفتي ما مشيت تقديت، جبت الخضرة ما نقولش لكم. دابا هذه هي التقضيه ديالي درت ديال الهري، وان شاء الله غير غنستفها نشارك معكم التقضيه اللي مشيت لل marché، حيت تقديت البارح في الليل الهري واليوم عيب سامي المدرسه. صافي دزت اختي مشيت لل marché. المهم نشارك معكم كلشي، عاد انستالي اختي. اي المهم نتمنى البنات ما تنساونيش من تعليقاتكم الزوينه. والى هنا غادي نخليكم حتى نستف هادشي ونتلاقاو باش نوريكم التقضيه ديال الخضره. صافي البنات، كانت هذه هي التقضيه ديال الهري. اي اختي اقتصادية ومدبره، تقريبا 250 درهم اللي خسرت في هذا الشيء، الحمد لله والشكر لله. يعني واحد الهري اللي هو رائع البنات، ولا بغيتوني نشاركو معكم غادي ان شاء الله نشاركو معكم. كيدير اثمنه زوينة ومناسبة. هنا البنات راني حيدت الصوت حيت الكوكوت صافي ولات تمجدات ولات كتعطي الصوت. صافي، هنا غادي نشارك معكم التقضيه اللي درت ديال ال marché. هنا البنات ثلاثة د القبطات ديال القزبر ومعدنوس بدرهم. اي اختي بدرهم، تقولي لي لا بدرهم اختي، كل قبطه هي قبطه. صافي، هنايا البنات راه غادي نشارك معكم الخضيره اللي تقديت. البنات راه اش غادي نقول لكم، راه داكشي الروعة والثمن مناسب. كنت غادا طالعه ما مشيتش حتى للسويقه، غير في الطريق لقيت واحد كيجيب الخضرة من العروبية bio، وداكشي زوين البنات، زوين زوين. صافي حتى تقديت من عنده كلشي، عاد مشيت طلعت للسويقه. السويقه خديت من عندها البنات هاد الحوت، ما عرفتش النوع ديالو، انا ضحكوا عليا البنات الانواع ديال الحوت كاع ما كنعرف السميات ديالها. تما خديت هذاك الحوت ديال الطاجين، خديت كيلو زيادة حسبوا ليا ب 500 ريال. وخديت هنايا الشرن، تيعجبني الشرن، لقيته غليظ وزويون، خديته ب 300 ريال. صافي. بالنسبة للخضر اللي غادي نشارك انا البنات، الحوت غادي نشدو وغادي نغسلو، غير غنشلو مع النقي ما حتى حاجة، وغادي نديرو نفرقو في الميكات، يعني القياس اللي كناكل انا وراجلي وولدي، وغادي نديرو في بلاستيكات ونديرو في congélateur. انا البنات خديت اختي 2 كيلو د مطيشه. اي اختي عرفتي كل مطيشه نضحك اختي بمطيشه عرفتي زوينة قد الرمان. شوفوا تبارك الله على مزينة وجديدة، هي ب60 ريال، ولكن الا خديتي 2 كيلو كيحسبها لك ب 100 ريال، 5 دراهم. خديت اختي 2 كيلو واخا مازال عندي، وان شاء الله ملي نشوفوها رخاصت شي شوية نحاولوا نوجدوا اختي الرمضان. اختي نوجدوا مطيشه، نتوما كتعرفوا ملي كيقرب رمضان صافي مطيشه كتغلى. المهم انا الحاجة اللي مثلا كتكون عندي مطيشه في الثلاجة كنجبدها وكنرجع ديك المطيشه اللي شريت جديدة صافي، اما كنديرها في la sauce ولا كنديرها في الحريره، وهكا باش كنحيد المطيشه القديمة ما كنخليهاش تضيع ليا. صافي البنات خديت هنايا الخس على مزينات، شفتوا الربطه قداش ب 30 ريال. اما الفلفله يا اختي، هاد الفلفله الزوينة، الفلفله اللي فيها الحمر والصفر واعرة البنات، عرفتي لقيتها ب3 دراهم، عرفتي عطاني كيلو وافي 3 دراهم والله العظيم. شوفوا كي داير على مزينات، لا تقولوا خامجه ولا شي حاجة، رائعة البنات. هذه ان شاء الله حتى ندير بها شي طويجين ولا شي مول نديرو في الفران بالروز والكفيته كيجي يا سلام. صافي هنايا خديت الفلفله العادية والدنجال كان مازال عندي، خديت واحد 2 دنيجلات بركة راه كافيين، وباقي عندي شوية في الثلاجة. وزدت اختي من هاد الفلفله الخضراء حتى هي كتعجبني اختي، كنديرها في القلايه عرفتي داغي خفه زربان داغي كتقلى وزوينه بنينه البنات، وراه فيها vitamine C زوينة البنات، استغلوا. هذه هي الوقيته ديالها هي والدنجال، هذه هي الوقيته ديالها. وها نتوما شوفوا الدنجال على مسينات جديد، هادو bio والله العظيم ديال العروبية. عرفتي طحت على واحد الخضار كيجي اختي، كيجي الايام العادية من غير 3 والجمعة ما كيجيش، 3 والجمعة والحد ما كيجي، في الايام اخرى كلها كيجي بال dessert، كيجي ب dessert، كيجي بخضره، داكشي bio البنات. غير سيري خدي الخضرة بعينك مغمضه وكتكون الثمن مناسب. هنا البنات شوفوا البطاطا على مزينة، شوفوا باقا بالتراب ديالها 120. قلت له انا حقق لي هذه لقاها تقريبا فايته كيلو، فايته كيلو حسب لي ب10 دراهم. والخيزو حتى هو ما نقولش لكم شي قولي سعد بقيت تشكري لينا حنا كنشوفوا. الخيزو اختي خديته ب3 دراهم واعر حتى هو. ايوا اختي قال لك نبينوا لكم اختي كاع الخضرة الزوينة والاثمنه، حتى تقولوا لي الاثمنه البنات اللي كاينه عندكم في سلا والرباط واش بحال الثمن اللي عندنا حنا اختي في اليونس. اختي في اليونس شوف اختي التفاح، عرفتي هاد التفاح خديته من عنده ما نقولش لكم موسكا دابا هو احمر ومن الداخل ملي كتنقيه صفر ومرمل عرفتي حقرته، قلت انا غادي يكون قوي صحي وديت على وديت سامي وهكا في العصير كينفع، ولكن ملي غسلته وكليته وحيده ما نقولش لكم مرمل، كتعضيها مرمله وفيها واحد المذاق واعر. هذا النوع التفاح هو اللي كيعجبني البنات. انا راه خديت 2 كيلو ب10 دراهم، حسبوا لي ب5 دراهم الكيلو، زوينة البنات. هنايا البصله كانت واخا مازال عندي، خديت هنايا 2 كيلو كدير ب2 دراهم، يعني هاد الثمن 2 دراهم فيما مشيتي كاين 2 دراهم. وزدت عاوتاني خديت هنايا، كنت بغيت ناخذ عيط القرعة courgette، ومني قال لي كلشي ب60 ريال اختي خلطت اختي باش نهار الجمعة كاع ما نتقدى. خديت هنا القرعة وخديت les choux وخديت القرعة الحمراء والقرعه الخضراء، هذا كامل حسبوا ليا ب3 دراهم اختي، اي ب3 دراهم. تقولي يا اختي هذا الرخامين جبتيه، ولا كان باقي عنده واحد شوية اللفت هذا غير كمل ليا بي، قال لي غير خدي الا بغيتي تاخدي اختي، باش حيت هو اللي كان ناقصني في الكسكسو. اما هاد البطيخ ما نقول لكم روعه روعه، موسكا موسكا موسكا، خديت منه جوج حسبوا ليا ب 280 ريال، هي تقريبا 15 درهم، ولكن ما كانش عندي درهم، قال لي ماشي مشكل، حسبوا لي عيب بابا 14 درهم. وحده راه قطعتها مع راجلي صافي، قال لي ديري شي وحده في الفريغو تبرد، قطعتها درتها في الفريغو. وهذه اختي غادي نقسمها على جوج وغادي نخشيها ندير لها السلوفان ونخشيها في الثلاجة لتحت. شوفوا البنات انا راه تطبعتهم اختي باش ما نتقولبش، طبعتهم ودقتهم تما، قال لي الا ما كانش حلوة ما ديهاش، والله العظيم عرفتي البنات موسكا موسكا. صافي هاد القرعة هاد الماء كنت ديتها معايا. والله الا اختي جاني العطش بعد الوقيته، رانا كنصور لكم الشمس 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 حارة. ما حنا عندنا السوق في العشية ما تلقايش، تلقاي خاوي وتلقاي الخضرة قليله. الا بغيتي تقداي كتقداي في الصباح. والله العظيم الخضيره تبارك الله 100 درهم جابت لي الخير والبركة، فيها الاسماك وفيها الخضر وفيها ال dessert. اي والله يجعل البركة. شتي غير تعرفي كيفاش تقداي وكيفاش تولي، راه ربي ينزل لك البركة. المهم هاي الاسماك هي جبتها، وان شاء الله راه مازال عاوتاني في واحد الفيديو واحد اخر ما صورتوش معكم، او تقضيه اخرى ما صورتهاش معكم. جبت شوية كابايلا وجبت شوية ديال، جبت يا ربي غير كابايلا وجبت الدجاج، هما اللي جبتهم ما شاركتهمش معكم. شوية اللحم وشوية الكفتة راه ما شاركتش معكم اللحوم. هادشي اللي كاين كبيداتي. هنايا راه الغديوه ديالي كطيب، زعلو كنت سلقتو البارح، عين درت له التشرميله وحطيته، والغديوه ديالي درتها كطيب، درتها باللوبيا هذيك كوريني هذيك الخضرة، درتها بشوية ديال الدجاج وهادشي وبطيطه. هادشي اللي كاين. وما نقولش لكم البنات راني كنت غادا نمشي نعجن، عجنت في الصباح، قلت زعما غادي نطيب الغديوه ونعجن الخبز وداكشي، ولكن اختي تفكرت اختي ما بقات لي حتى حاجة في الثلاجة. قلبت اختي العجينة ديالي، شديت هذاك الخبز كله قلبته مخمار، والله الا جعلنا من الزينات، هو اللي تغدينا به. كان باقي عندي شوية ديال الخبز ولكن تغدينا بمخمار، جا زوين فنجم فشفش وجا رائع البنات. درتو غير بالزرع كما قلت لكم، كنت عاجنه خبيزه باش نطيبها في الفران، وقلت اختي ملي غادي نرجع وغنمشي مدروكه وعندي الطريق باش نوصل لل marché، غنجي نلقى الخبز تشتت ليا، ما انا بخبز ما انا بغدا. قلت لراجلي تصبر ليا غادي نقلبهم مخيمرات، وطيبتهم جاو رائعين وزوينين. وطفيت البوطه ومشيت وخليت الدنيا كما هي مشقلبه، مواعن كلشي مشقلب صافي ومشيت. ويوا البنات كنقول لكم شكرا بزاف على المشاركة ديالكم في الفيديو ديالي، وعلى حبكم ليا، وعلى ال partage اللي كديروا، وعلى التعليقات اللي كديروا، وعلى الناس الطيبة الجديدة اللي كتدخل عندي القناة. ولا وصلتوا هنا ما ديروش لي، ديروا لي ما ديروش لي ديروا واحد الحركات، واحد القليبات، واحد التعليقات زوينين. شوف البنات انا راه كنبين لكم المطيشه اللي كتكون عندي قديمة، هي اللي كنديرها من الفوق باش نستعملها. وهنايا المنظمات اللي درت، قسمت هنا، درت القريعه بوحديتها واللفت بوحديته، وكل حاجة درتها بوحديتها. هاد les choux قسمته على جوج لان راه طرف كبير، والخيزو تا هو خليته بحال هكا تبارك الله ما شاء الله. وهادشي هذا هو التنظيم ديالي اللي غادي ندير. والربيع حتى نسالي عاد نغسلو ونقطعو، والتفاح حتى هو غادي نغسلو باش ان شاء الله باش تجيني ساهل، حتى لا جا سامي بغا شي تفيفيحه ولا راجلي ولا انايا كتجي ساهله صافي، كتهزي وحيده وكتاكليها. هنا البنات راه الحوت راني شللته حتى نديرو حتى هو في بلاستيكات، هذا ديال الطاجين واعر البنات. يعني ها نتوما فن عاود ديري الدجاج، وانتم كتشوفوا الدجاج راه غالي اختي، غالي اللحوم شكون اللي ولا يقدر عليها. المهم نخليكم البنات باش ما نطولش عليكم، الى فيديو مقبل.